راجل اختو كيهضر. بالله عليكم، واش على اللي حقر على الفريق تاع ليه زنطيطو؟ واش القوي ياكل الضعيف؟ حنا خوت. شكرا لهذيك الصحفية، حنا غنوجهك واحد كلمة الشكر على اليوم الخرجات ديالك اللي خرجتي، شكرا. اما الملف ديال الكنزه كنتي عندك الخرجه غير متوفقه، اما الخرجات اللي خرجتي اليوم، شكرا. ياك انت مشيتي للسبيطارات، وشتي كاين خصاص في الادوية كما قلتي، شي الناس كتضرب يديها، وهادشي في كازا. ها ودابا خودينا بالعقل، شي الناس مشيتي للسبيطار ولقيتي الناس مولاي رشيد كتسنى في الطبيب ما كاينش، كيعطيوهم ال rendez-vous على واحد الوقت. انتي قلتي هاد الشيء، هاد الفلوس اللي كيخسروها بالتبوريضه وكيخسروها في المواسم يجيبوا الادوية الناس، ياك؟ انتي قلتي هاد التمثيلات اللي كيخرجوا عندنا وهادو الطن والطن يجيبوها للناس، يقادوا الناس، يعاونوا الناس. انتي دابا انتي كتشهدي، انتي كصحفيه كتشهدي. اذا بالنسبة لكنزه الا مشات كما قلتي، حنا كنعرفوا السبيطار ماشي حتى في كازا، خارج كازا ما غتلقاش واقيلا الطبيب كاع، غتلقاه مخيم راه فصل الصيف هذا، غتلقاه مخيم، ما غتلقاه والو، غتلقى لا طبيب لا. ها شحال غيعطيوها rendez-vous؟ وغيعطيوها rendez-vous وغتمشي تا لسيدي حجاج، غتمشي تا لسيدي حجاج، وغتجي واحد 3 شهور وتستنى ال rendez-vous. ويلي ويلي ويلي. تحية لخويا حبيب، مغرب والجزائر خاوة خاوة. حلوا الحدادة، حلوا الحدادة، وداك حبيب تما. حلوا الحدادة، حلوا الحدادة يا ودوك خوتي الجزائريين. حلوا الحدادة، حلوا الحدادة، وبغيت نشوف خويا. حلوا الحدادة، حلوا الحدادة، ودوار 36. فهمتوا الاخوان الاخوات؟ تحية لخوتنا الجزائريين، مرحبا بخوتنا الجزائريين، خاوه خاوه. اذا الاخوان الاخوات، حيد عليا جديد ونجيبك حميد. الله الا حيد عليا. مريم اختي تحياتي ليك، مرحبا بيك. الشاب العجال، حلوا الحداده يا وديك ايه المزومقه. حلوا الحداده، حلوا الحداده، وديك ايه راه تشرب المطيب. حلوا الحداده. فهمتوا الاخوان الاخوات؟ اذا خصنا الاخوان نهضروا بصراحة. هاد البنت راه كانت العصا، هاد البنت راه تعذبات، هاد البنت. جاوبني الله يحفظك، قول طارق نجاوبوك اخويا، قول طارق، قول نجاوبوك. جاوبني انا نجاوبك دابا حنا سالينا من الموضوع، ما فيها باس. اللي بغى يكتب شي سؤال نجاوبوه عليه، مرحبا. اللي بغى يكتب شي سؤال نجاوبوه عليه، ولكن راه اللي قال شي سؤال ماشي هو هذاك راه عيب، حيت كنا بوحدنا غنجاوبك، ولكن دابا راه تخير معنا الناس، ماشي الناس، كون كانوا الرجال معنا العيالات ومعنا، حيت عيب نجاوبك، حيت كون كنت انا نقدر نجاوبك، ولكن ملي يكونوا الناس ما نقدرش نجاوبك بشي حاجة خايبة واخا غتكتبها. اما ما يكونوش، كون ما كانوش العيالات، كون ما عرفوا بنادم باش مات. كون ما كانوش العيالات، قال لك كون ما عرفوا بنادم باش مات.